السلام عليكم حبايب قلب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم اجيتكم بشرح شلون تحول المقطع الفيديو الى صوت، يعني يصير من ضمن الموسيقى. تروحون اول شي، اول فقرة تروحون على الجوجل بلاي، يعني السوق بلاي. كتبون بالبحث، انا كاتبه ومثبته بس لا اريد اوضح لكم. MP3 MP3 يعني MP3. تروحون على رابع واحد، احسن برنامج انا مثبته يطلع لكم تثبيت، ثبتوا. انطيه فتح، تنطونه فتح، تطلع لك هذه اللوحة. تنطونه على تصفح، تطلع لك هاي المجلدات. تروح على اخير شي هذا، تلقون كلمة بالانجليزي فيديو، تدخلون عليها. طلعت لك هاي الاسماء مال الاغاني اللي انت محملها، يعني اللي عندك بالجهاز المقاطع الفيديو. كاظم الساهر علي من هسه، هذا كاظم الساهر. هاي النغمة، دخلون عليها بس نقرة واحدة، تنطونه تحويل. هاي جاي يتحول عندكم النغمة، بس بضع دقائق ليكتمل التحميل مالت النغمة لتتحول. عفوا. هاي تحولت عندي النغمة. اطلع من النص، تروحون على الملفات، تدخلون كل الملفات، تلقون تلقونها اول مجلد، تدخلون عليه. من ساعة انا حولت هاي مال كاظم الساهر، وهسه حولت هاي حزينة، تقرون عليها تطلع لك هذه مرة واحدة فقط. راح تشتغل عند النغمة. هسه اشتغلت عندي النغمة، صارت وين هسه؟ صارت بالموسيقى. وهذا الشرح اكو شخص طلبه من عندي، قلت له ان شاء الله راح انزل لك الشرح باليوتيوب، واستفاد من عنده. اتمنى لا تنسون اللايك، وانتظروني بشرح جديد. وياكم اخوكم حسوني الاسد، الملقب بسكويره.